برنامج عبودي دودي دودي. واليوم عبودي رح يهاجم الصبايا لأنه عبودي الدودي لكان. ها؟ عبودي الدودي لكن، ما عبودي الدودي. بدك تهاجم الصبايا على اني جنس محسوب انت عقيد؟ كل شي ولا تقلي نص بنص. ها بدنا نعرف على انه جنس. لا لا لا، اسم شوفوا هاي، شوفوا هاي، هاي وحدة غيرها من زمان وليك يا زلمة. لا هلا عرفنا من انه جنس انت. هلا عرفت هلا. ما بدي ألدغ. شو حاطط على لا شو اسمه؟ حاسك بحلبة مصارعة معلم، حاطط لي زي كهرباء على العشر ورا بسوريا، حاط لي نظارة تواليت قصة طاقية كمان. يلا عيش معلم. عملت حواجبك ولا لسه؟ ولا ما عم تستنى ولا نتفت؟ ايه صحيح نسيت دقنك ما تحلقها معلم. bonsoir ورحمة الله وبركاته. حابب اهديك شغلة عن جد مع ال bonsoir تبعك. Bonsoir. اليوم النيني عم يوجعني، حاطط عليه لزقة من هون من هون. عم هلا كنت عم اسالك يعني ليش حاطه شو اسمه؟ النيني؟ النيني اسمه. النيني. لا يا عيب الشوم. لا. في النيني بتصير شغلتين ما عندك منه. حنوافيكم بصور ان شاء الله هيك بالمستقبل القريب بعبد الله الحاج بالبكيني، بس بيكون حالق دقنه يعني انه حاجه انه ما بزبط بكيني مع دقن ولا شلون عمي؟ كلامك مزبوط ابن عمي. يلا حاجه مسخره. ماشي ضب حالك لك عم نص معي. على فكره علق لي على فيديو تاني صار يسبني. ما انا هاي هيك هديه، هاي مشان المسبه بس. يلا عاد السلام عليكم. لا لو شو كيفكم كلابي؟ يلعن كلابه هلك ولا حيوان. يلا سلام.